أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: فأخذتهم الصيحة مشرقين، أي حين أضاءت الشمس، فكان ابتداء العذاب حين أصبحوا وتمامه حين أشرقوا، فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين. قال ابن عباس: للناظرين. وقال مجاهد: للمتفرسين. وقال قتادة: للمعتبرين. وقال مقاتل: للمتفكرين. وإنها يعني قرى قوم لوط لبسبيل مقيم، أي بطريق واضح. وقال مجاهد: بطريق معلم ليس يخفى ولا زائل. إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان وقد كان أصحاب الأيكة وقد كان أصحاب الأيكة الغيضة لظالمين لكافرين، واللام للتأكيد، وهم قوم شعيب عليه السلام، كانوا أصحاب غياض وشجر ملتف، وكان عامة شجرهم الدوم وهو المقل، فانتقمنا منهم بالعذاب، وذلك أن الله سلط عليهم الحر 7 أيام، فبعث الله سحابة فالتجأوا إليها يلتمسون الروح، فبعث الله عليهم منها نارا فالتجأوا إليها، فبعث الله سحابة فالتجأوا إليها يلتمسون الروح، فبعث الله عليهم منها نارا فأحرقتهم، فذلك قوله تعالى: فأخذهم عذاب يوم الظلة. وإنهما يعني مدينتي قوم لوط وأصحاب الأيكة لبإمام مبين، بطريق واضح مستبين. قوله تعالى: ولقد كذب أصحاب الحجر، وهي مدينة ثمود قوم صالح، وهي بين المدينة والشام. المرسلين أراد صالحا وحده. وآتيناهم آياتنا يعني الناقة وولدها والبئر، فالآيات في الناقة خروجها من الصخرة وكبرها وقرب ولادها وغزارة لبنها، فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين من الخراب ووقوع الجبل عليهم من الخراب ووقوع الجبل يعني عليهم آمنين من الخراب. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين من الخراب ووقوع الجبل عليهم، فأخذتهم الصيحة يعني صيحة العذاب مصبحين، أي داخلين في وقت الصبح، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون من الشرك والأعمال الخبيثة. أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة أنبأنا محمد بن أحمد بن الحارث أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي حدثنا عبد الله بن محمود أنبأنا إبراهيم بن عبد الله الخلال حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن الزهري أخبرنا سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما مر بالحجر قال: لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا أنفسهم إلا أن تكونوا باكين أن يصيبكم مثل ما أصابهم. قال: وتقنع بردائه وهو على الرحل. وقال عبد الرزاق عن معمر: ثم قنع رأسه وأسرع السير حتى اجتاز الوادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. ذكر الله عز وجل في هذه الآيات ما عذب الله به قوم لوط عليه السلام من العذاب الشديد الأليم، وأن العذاب هذا أتاهم في أول نهارهم عند إشراق الشمس وعند الصباح، كما قال الله عز وجل: إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. ولقد أنذرهم لوط عليه السلام ذلك فما استجابوا وما رعوا وما قبلوا وما انكفوا عن هذه الجريمة النكراء وهذه الفاحشة التي ما سبقهم إليها أحد من العالمين، كما أخبر الله عز وجل في آيات. وهنا قول الله عز وجل: فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. بين الله عز وجل أنه عذبهم بأنواع من العذاب. فأول عذاب عذبهم الله به الصيحة، وهي الصوت العظيم المفزع الذي يأخذ القلوب فيهلكها، فإن الصيحة من عذاب الله عز وجل، وقد يعذب بها مع غيرها، وقد يعذب بها وحدها إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. فهنا أتتهم الصيحة عند إشراق الشمس، ثم قلب الله عز وجل عليهم ديارهم الأعلى للأسفل والأسفل للأعلى، وهذا القلب الله عز وجل قلبه يعني شدة زيادة في عذابهم، حتى لا قيل أن جبريل عليه السلام اقتلع ديارهم ثم رفعها في السماء ثم أسقطها، قلبها وأسقطها. وهنا الله عز وجل يبين أن الله جعل عاليها سافلها، ثم عذبهم أيضا بعذاب آخر بأن أمطر عليهم من السماء حجارة من سجيل. فصار العذاب عليهم ثلاث أنواع: الأول الصيحة، والثاني أن الله قلب بلادهم فجعل أعلاها أسفلها وأسفلها أعلاها فجعلنا عاليها سافلها، والثالث أنه أمطر عليهم حجارة من سجيل، وهذه الحجارة أمطرت عليهم من السماء. وسجيل هنا ذكر المفسرون فيها أقوالا لعل أمثلها أنها مكونة من طين قد صلته النار، وأي نار، فتحجر واشتد، فهو قد جمع بين الصلابة والحرارة فسقط عليهم زيادة في عذابهم.
قد ذكر الله عز وجل في سورة أخرى لنرسل عليهم حجارة من طين، يعني من طين مطبوخ في هذه النار، والله أعلم هل هي نار جهنم، إنما هو عذاب من عند الله، وعذاب الله شديد. وهذه الحجارة التي هي من سجيل ذكر الله عز وجل عذابا على أصحاب الفيل الذين جاءوا لهدم بيت الله، أبرهة الأشرم الذي جاء بالفيل وبجنوده ليهدم الكعبة بيت الله الحرام. وهذا عند مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، قدم من اليمن بهذه الأفيال وهذا الجيش القوي ليهدم الكعبة، فأرسل الله عز وجل إليه هذه الحجارة، وذكر الله عز وجل خبره امتنانا أيضا على قريش الذين حفظ الله بلادهم من هذا الطاغية الظالم الذي يريد بهذه الأرض وبهذا بيت الله الحرام الإفساد. لكن الله عز وجل له بالمرصاد، فقال جل وعلا: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. هذه هي نفسها. قد ذكر المفسرون أن الطير هذه الأبابيل كانت تحمل 3 حجارات، حجارة بمنقارها و2 برجليها، فتسقط هذه الحجارة على كل واحد حتى أنها مسومة، كما في هذه الآيات في شأن قوم لوط، مسومة يعني مسجل الاسم عليها، اسم الذي أراد الله قتله بها. فهذه الحجارة التي أرسلها الله عز وجل هي من ضمن العذاب الذي عذب الله به هؤلاء المجرمين الذين وقعوا في فاحشة اللواط، فاحشة إتيان الرجال من دون النساء، الفاحشة العظيمة النكراء التي لا يفعلها حتى الحيوان. لكن الإنسان إذا ضل فإنه يكون في درك من الفساد والانتكاس عن الفطرة حتى يكون الحيوان خير منه. ثم قال جل وعلا: إن في ذلك لآيات للمتوسمين. يعني هذه الأحداث وهذه الأخبار قصص الحق الذي يقصه الله عز وجل فيه آيات عظيمة، عبر للمتوسمين المتعظين للمعتبرين الذين ينظرون في العواقب ويتعظون بغيرهم، فإن العاقل من اتعظ بغيره، والأحمق من اتعظ غيره به. فهذا المتوسم والذي يعرف أن هذا عذاب من الله عز وجل، وأن من فعل مثل هذا الفعل وعاند الله وحاد الله فإن الله عز وجل قد توعده بالعذاب. وهذه الآيات التي في هذه السورة الكريمة إنما جاءت في سياق الخطاب لأهل مكة لقريش، فإن سورة الحجر سورة مكية، يذكر الله عز وجل هذه القصص وهذه الأخبار للاتعاظ وليتعظ أولئك القوم الذين كذبوا الرسول الأمين الصادق الذي كانوا يصفونه بأنه صادق أمين، فجاءهم بالحق فكذبوه
فليحذروا أن يقع عليهم العذاب كما وقع على أولئك. ففي هذه الأخبار الله عز وجل يقول إن في ذلك، يعني في هذه القصص والأخبار والأحداث، آيات للمتوسمين المتعظين المعتبرين، وإنها لبسبيل مقيم. الضمير في قوله عز وجل إنها عائد على المدينة، مدينة قوم لوط، مدينة سدوم. لبسبيل يعني طريق مقيم ثابت لا يتغير. وهذه البلدة التي وقع عليها العذاب الله عز وجل أخبر أنهم يمرون عليها في ذهابهم وإيابهم، في ذهابهم إلى الشام للتجارة ورجوعهم، في رحلاتهم الشتوية والصيفية لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فلهم رحلة شتوية ولهم رحلة صيفية، فيمرون عليهم، إما يمرون عليهم ليلا أو نهارا. وقد قال الله عز وجل في الصفات وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. تنظرون إليهم وتنظرون إلى مصارعهم ومكان عذابهم، ففي ذلك آية. فهنا يقول وإنها لبسبيل مقيم، يعني طريق مقيم ثابت. قد قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى إن قرية سدوم التي أصابها ما أصابها من القلب الصوري والمعنوي والقذف بالحجارة حتى صارت بحيرة منتنة خبيثة بطريق مهيع مسالكه مستمرة إلى اليوم. هذا الطريق الذي يمر عليه الناس، هذه البحيرة معروفة التي يمر عليها الناس في هذه البلدة، يعني يذكرها الإمام كثير بأنها بحيرة منتنة خبيثة. ويذكر الله عز وجل هؤلاء القوم قريش. قد سبق معنا أن هذه الآيات التي في هذه السورة قد جاءت في خطابهم خطابا أوليا. فقال الله عز وجل وإنكم لتمرون عليها مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. ثم قال جل وعلا إن في ذلك لآية للمؤمنين، يعني إن في ذلك الطريق الذي يمر على هذه البلدان المعذبة آية للمؤمنين، لأنهم يعلمون أن هذه البلدان وهذه الأراضي التي سكنها أولئك القوم أنها قد وقع عليها العذاب، ففي ذلك آية للمؤمنين. قد ذكر بعض المفسرين أن في الآية الأولى إن في ذلك لآيات للمتوسمين، يعني العبر الكثيرة أكثر من آية. وفي الإشارة إلى إن في ذلك لآية للمؤمنين بعد قوله وإنها لبسبيل مقيم، إشارة إلى الموقع، المكان الجغرافي الذي يمر عليه الناس، ففي ذلك آية للمؤمنين. ثم قال الله عز وجل وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين، هذه قصة أخرى من القصص التي يذكرها الله عز وجل في هذه السورة. فلم يزل الله عز وجل يذكر قصصا في هذه السورة الكريمة، سورة الحجر، وهذه القصص القصة الأولى ما هي؟
قصة لا قبلها إبراهيم ولوط لا، لم يذكر الله عز وجل قصة آدم وإبليس. هذه الأولى، آدم وإبليس. ثم ذكر الله عز وجل قصة إبراهيم ولوط، يعني مع بعض لأنها مرتبطة. ثم ذكر الله عز وجل القصة الثالثة، قصة أصحاب الأيكة، فهي القصة الثالثة في هذه السورة. والأيكة هي الشجر الملتف، شجر يلتف بعضه على بعض فيسمى أيكة، ومفرده أيك، ويسمى غيضة أو غيضة مفرد، وغياض للجمع. وهؤلاء القوم أصحاب الأيكة أصحاب الشجر هم قوم شعيب عليه السلام، ومكانهم في بلاد مدين في شمال الجزيرة العربية. وقد أشار الله عز وجل في هذه الآيات إشارة سريعة، فقال: وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. فذكر الله عز وجل ظلمهم وأنهم ظالمون، وقد وضح الله عز وجل خبرهم في سور أخرى، فبين الله عز وجل أنهم واقعون في الشرك وعبادة الأصنام، حتى لقالوا لشعيب: يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. وقد أمرهم بعبادة الله وحده، كما أخبر الله عز وجل في قوله: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. كما وقعوا في التطفيف، في جريمة التطفيف، وهي نقص المكاييل والموازين مع الإفساد في الأرض. فقال الله عز وجل في شأنهم: قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. وقد سبق معنا أن قوم لوط لم يذكر الله عز وجل وقوعهم في الشرك أبدا، في أي خبر أخبر عنهم لم يذكر، وإنما ذكر وقوعهم في هذه الجريمة النكراء العظيمة، وهي إتيان الفاحشة وإتيان الذكران من العالمين، وأنهم لم يسبقهم أحد من العالمين إلى هذه الجريمة. ذكر أنهم يقطعون السبيل، ومر معنا في التفسير أنهم يقطعون السبيل للتوصل إلى هذه الجريمة، فإذا رأوا ناس قطعوا الطريق إليهم وفعلوا فيهم الفاحشة. وأنهم يأتون في ناديهم المنكر أن يأتون الفاحشة جهارا نهارا فلا نكير، يفعل بعضهم ببعض أمام مرأى الجميع، نسأل الله العافية، فاستحقوا العذاب بذلك. ولم يذكر الله عز وجل في شأنهم وقوعهم في الشرك، وإنما وقعوا في هذه الجريمة العظيمة. أما قوم شعيب وهم أصحاب الأيكة فقد وقعوا في الشرك، حتى لا قالوا لشعيب: أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء. وبين الله عز وجل هنا: فانتقمنا منهم. فانتقام الله عز وجل من هؤلاء القوم كما ذكر الإمام البغوي رحمه الله، يعني ذكره الله عز وجل في سور أخرى. قد جاء في سورة الشعراء: فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة
إنه كان عذاب يوم عظيم. فعذاب يوم الظلة هو العذاب الذي عذب الله به قوم شعيب، وأشار الله إلى أنه عذاب عظيم. قد ذكر المفسرون أن الله ابتلاهم بالحر الشديد ولا يكون لهم ظل، فحر شديد ونار وشمس شديدة أطبقت عليهم وليس لهم ظل ولا يستطيعون أن يستظلوا. سبحان الله، إذا أراد الله شيئا قدرة الله عظيمة. فلما أصابهم هذا الحر الشديد أيام متواصلة جاءت سحابة فأظلتهم، ففرحوا بها واستظلوا بها، فلما اكتملوا تحتها أنزل الله العذاب عليهم من هذه السحابة، كما ذكر الله عز وجل أن الكافرين قد يحسبون في العذاب خيرا لهم، وهذا من الاستدراج لهم، نسأل الله العافية. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء. فقوم عاد لما رأوا هذا السحاب كانوا يحسبون أنه سحاب ممطر قد أتاهم بالخير، فإذا هو سحاب من العذاب العظيم الذي أرسله الله إليه. وهؤلاء لما جاءت هذه السحابة وقد أصابهم الحر الشديد ولم يكن لهم ظل أبدا، ذهب الظل من عند الله عز وجل، لكنهم لم يكن عندهم ظل، خلاص ذهب الظل. فقد قال الله عز وجل في شأن الظل ألم ترى إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. هذا خلق الله وتدبير الله. فلما أراد الله أن يعذبهم أزال الظل عنهم واشتدت الحرارة عليهم، فلما اشتدت الحرارة العظيمة عليهم أرسل الله إليهم سحابة فيها الظل ففرحوا بها وتجمعوا تحتها، فإذا هي العذاب، نسأل الله العافية، وهي التي أشار الله إليها فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. وقد قالوا قبلها، سبحان الله، شوف كيف الكفار في تجرؤهم على ربهم وتماديهم في الغواية، قد قالوا قبلها إيش؟ فأخذهم عذاب يوم الظلة قالوا فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. يعني هم اللي طلبوا فسقط عليهم الكسف، وجاءتهم هذه السحابة بما اقترحوه وأرادوه، سبحان الله. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. ورجفت بهم الأرض من تحتهم وصيح بهم، وهذه كلها ذكر الله عز وجل في عذابهم، كما في الأعراف فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين، قوم شعيب. وقال في هود وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. فقول الله عز وجل فانتقمنا منهم، يعني أوقعنا بهم النقمة العظيمة والعذاب الشديد الذي فسره الله وفصله في سور أخرى ما ذكر من الآيات. وإنهما لبإمام مبين. إنهما الضمير
في قوله لبإمام مبين يعود على ماذا؟ موقع عذاب. أحسنتم، قوم لوط وقوم شعيب. فكلا هذين البلدين يمر عليهم قريش، تمر عليهم في رحلتها، وإنهما لبإمام مبين، أي طريق واضح، مثل قول الله عز وجل وإنها لبسبيل مقيم. وهذا الخطاب كما سبق متوجه توجها أوليا لقريش الذين هم يمرون على هذه القرى المعذبة في ذهابهم ورجوعهم في تجارتهم إلى الشام، كما قال الله عز وجل وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. فحذرهم الله أن يقع عليهم العذاب إذا كذبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهؤلاء الأمم الذين وقع عليهم العذاب كان السبب إيش؟ بتكذيب الرسل والعناد والاستكبار. فكما قال الله عز وجل أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون سيهزم الجمع ويولون الدبر. فأكفاركم يعني من قريش خير من أولئكم، من هؤلاء الأمم السابقة. أم لكم براءة في الزبر، يعني في الكتب قد جاءتكم براءة من الله. أم يقولون نحن جميع منتصر، يعني سننتصر، سيهزم الجمع ويولون الدبر. وقد جاء في تفسير هذه الآية أن عمر رضي الله عنه يقول كنت أقرأ هذه الآية وأقول ما الجمع وما الدبر، حتى وقعت وقعة بدر، فتلا الرسول صلى الله عليه وسلم سيهزم الجمع ويولون الدبر، فهزم الجمع وولوا الدبر. فالله عز وجل يحذر هؤلاء القوم المشركون، يحذر هؤلاء القوم المشركين من قريش مصارع الكافرين الذين سبقوا. وهذا التحذير الله عز وجل يذكره كثيرا في هذه السور المكية، ومن هذه السورة التي هي سورة الحجر. وقد سبق معنا مرارا أن الله اقتضت حكمته سبحانه أن يجعل العذاب على الكافرين بأيدي المؤمنين، يعني يجعل العذاب على الكافرين بأيدي المؤمنين، وهذا بالجهاد في سبيل الله. وهذا إنما كان في قوم من قوم موسى فمن بعدهم، قوم موسى وعيسى وأمة الإسلام نبينا صلى الله عليه وسلم. هذه الأمم الثلاث شرع الله لها الجهاد، فقال جل وعلا ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. قد ذكر المفسرون أن الهلاك التام الذي يحصل على الكافرين هو في الأمم السابقة كقوم لوط وكقوم نوح وكقوم شعيب وكقوم صالح. أما الأقوام من بعد موسى فإن العذاب يكون على أيدي المؤمنين بإيش؟ بالجهاد في سبيل الله. وقد أشار الله إلى ذلك بقوله قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. فالله عز وجل جعل العذاب، عذاب الكافرين، من موسى ومن بعده على أيدي المؤمنين. لذا قال الله عز وجل في شأن الصفقة الرابحة بينه وبين عباده المؤمنين: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. هؤلاء ثلاث الكتب المنزلة على الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. نسأل الله من فضله. فذكر ذلك في الكتب الثلاثة التي أنزلت على موسى وعيسى ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم: التوراة لموسى، والإنجيل لعيسى، والقرآن الذي أنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولذا فإن التفسير الراجح في أن المقصود بالعذاب الأدنى عند قوله تعالى في سورة ألف لام ميم تنزيل السجدة: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون، هو قتال المؤمنين للمشركين كما في بدر وأحد وغيرها من معارك الإسلام، كما فسرها ابن مسعود رضي الله عنه، قال: العذاب الأدنى ما أصابهم من القتل والسبي يوم بدر، يعني ما يوم بدر وغيره فكل ما يصيب الكافرين هو العذاب الذي يعذب الله به الكافرين على أيدي المؤمنين. ولذلك قال الله عز وجل: لعلهم يرجعون. القول بأنه يعني قال بعضهم أنه عذاب القبر ليس فيه رجعة. لعلهم يرجعون يعني إذا أصابهم العذاب بأيدي المؤمنين فمنهم من يرجع، يكتب الله له الهداية ويتوب ويرجع. ولذلك كثير منهم من الصحابة رضي الله عنهم كانوا يحمدون الله حمدا كثيرا على أن نجاهم يوم بدر أو يوم أحد، يوم كانوا يقاتلون مع المشركين، حتى أن الله عز وجل شرح صدورهم الإسلام ودخلوا فيه، فأذاقهم الله من العذاب الأدنى لعلهم يرجعون. ثم قال الله عز وجل: ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. هذه القصة الرابعة التي ذكر الله عز وجل في هذه السورة من قصص المعذبين المهلكين، وهم أصحاب الحجر، وهم قوم صالح ثمود. والحجر وادي كانوا يسكنونه. وقال الله عز وجل: ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. ففي هذا إشارة إلى أن من كذب رسولا فقد كذب الرسل جميعا، لأن دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام كلها واحدة، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: نحن معاشر الأنبياء أولاد علات ديننا واحد. فكل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يدعون إلى توحيد الله عز وجل. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فهنا تكذيب رسول تكذيب لجميع الرسل. ولذلك الله عز وجل جعل من أركان الإيمان برسل الله: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. فنؤمن بالرسل جميعا. ومثلها وأصرح منها قول الله عز وجل: كذبت قوم نوح المرسلين. وقوم نوح هم أول الأقوام، فتكذيبهم لنوح عليه السلام تكذيب للأنبياء جميعا. وهنا قال: ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين فآتيناهم آياتنا.
الآية العظيمة التي أرسلها الله عز وجل إليهم هي الناقة العجيبة التي أضافها الله إليه إضافة التشريف كما في سورة الشمس وضحاها. إيش قال؟ إيش؟ كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، يعني احذروا أن تمسوها بسوء، لكنهم تجرؤوا عليها وعقروها كما أخبر الله عز وجل. وقال الله عز وجل وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها، يعني لم تنفعهم هذه الآية بل كذبوا واستكبروا. وفي الشعراء قال الله عز وجل قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، يوم يشربون يوم تشرب، فيشربون من حليبها في اليوم الذي تشرب ويشربون الماء من بعدها. هكذا جعلها الله عز وجل آية لهم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم، فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. فهذه الآية التي أشار الله عز وجل إليها بقوله فآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين، يعني الله عز وجل مكنهم وجعل لهم قوة وقدرة في أمور عجيبة، ومنها أن نحت الجبال والدقة في نحتها كما هو مشاهد من آثارهم في مدائن صالح. هذا النحت الذي أشار الله عز وجل إليه في هذه الآية وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين، يعني أنهم في أمن وقوة وتمكن في بلادهم فلا يخافون. وفي الشعراء قال الله عز وجل وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين، وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. وقد أشار الله عز وجل في الأعراف إلى مثل هذا وقال واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. فمن السهول يتخذون القصور، والقصور هي القصور التي تسكن وتكون فيها الحجرات المساكن. أما هذه البيوت التي ينحتونها فهل كانت للسكنى؟ الذي يظهر أنها ليست كذلك. ولذلك قال الله عز وجل في آية الشعراء وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فالفراهة هي قدر زائد عن الحاجة. لما تقول مثلا سيارة فارهة يعني أنها قدر زائد عن حاجة الإنسان، يعني يمكن يأخذ أقل منها لكن أراد أن تكون فارهة. نعم. فهذه البيوت التي أشار إنهم ينحتونها لم تكن والله أعلم للسكنى، وإنما كانت للفراهة يعني كل واحد يظهر قوته وقدرته، يتنافسون في مثل هذا. فأشار الله عز وجل إلى ذلك. فأخذتهم الصيحة مصبحين، يعني أخذت هؤلاء القوم الصيحة بعد عقرهم الناقة وتكذيبهم صالح عليه السلام، وقد أيضا كانوا على الشرك وضلالة وغواية. قد ذكر الله عز وجل أن صالحا دعاهم إلى التوحيد، اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقد أشار الله عز وجل إلى أنهم هذا التكذيب وهذا العذاب الذي نزل عليهم، أن صالحا عليه السلام قال يا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب، يعني مهلهم 3 أيام بوحي الله عز وجل له أنهم بعد عقر الناقة يكونون ينتظرون عذاب 3 أيام، حتى جاء في بعض الآثار أنه في اليوم الأول تكون وجوههم مصفرة، ينظر بعضهم إلى بعض وجه مصفر، ثم اليوم الثاني ستكون إيش؟ محمرة، ينظر بعضهم إلى بعض وجوه محمرة، ثم اليوم الثالث مسودة، ثم يقع العذاب. فهذا عذاب قبل العذاب، ينظرون إلى بعضهم البعض في أنهم ينتظرون إيش؟ عذاب الله عز وجل. قال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. ونقف على قول الله عز وجل فأخذتهم الصيحة فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون، يعني ما أغنى عنهم ما كانوا يحصلون عليه من قوة ومن مال ومن تمكن. هذا التمكن الذي حفروا به الجبال ونحتوا به الجبال حتى لتكون شاهدة إلى يومنا هذا عليهم، لم ينفعهم هذه القوة، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فذهبوا بصيحة وأصبحوا جاثمين وماتوا قبل موتهم، ينتظرون الموت، وجوه مصفرة ثم محمرة ثم مسودة ثم جاءهم العذاب. نسأل الله العافية. ونقف على قول الله عز وجل وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.